الخير على الكل، اتمنى تكونون بخير يا رب. وياكم عبير فاشن وبيوتي بلاجر. كل دكاترة الجلدية، خبراء التجميل، وهواية من اليوتيوبرز يحذرون من خطورة البكتيريا والجراثيم اللي ممكن تصير على مكياجنا. Dirt, bacteria. You won't believe what's lurking inside. It causes acne. All have skin bacteria. From Lee. يعني افتهمنا والله، كل احنا صرنا نعرف هذا الشيء هسه، بس هاي البكتيريا والجراثيم شو بتصير بالضبط؟ اكو ناس تقول نظفوا عدة المكياج كل شهر، اكو ناس تقول كل اسبوع، اكو ناس تقول يوميا. احنا افتهمنا اي طريقة هي الصحيحة. وبالنسبة احنا الناس العاديين يعني صعب علينا نعرف هذا الشيء او نشوف البكتيريا، لانه ما عندنا مختبر، ما نقدر نشتري متجر بالاف الدولارات، يعني الموضوع صعب. انا بالنسبة الي اسوي تنظيف شهري لكل مكياجي والفرش وكل هاي الاشياء، وامسح الميز. بس دائما عندي هذا السؤال، يعني ما اعرف ايش وقت بالضبط البكتيريا تبدي تصير على الفرش على المكياج. المهم في الاسبوع اللي فات بالصدفة كنت قاعدة هيجي داباوع فيديوهات على اليوتيوب، وشفت فيديو لبنية حكت فيه عن هذا المجهر، وقالت انه هي نفسها استخدمته وهو كلش زين، فرأسا رحت للامازون واشتريته، وما تصدقون لقى سعره اقل من $20. يعني احنا نعيش بعصر ما معقول. يعني قبل فترة قليلة هاي المجهرات كانت تتكلف آلاف الدولارات. فالمهم واشتريت وياه هاي عدة الاختبار، يجي بيها 10 معين صغار او اوعية شلون تقولون؟ اوعية معين اسهل مو بالله. يجي بيها 10 معين او اوعية ما اقدر اقولها والله. كونتينرز مو احسن بالانجليزي؟ كونتينرز يعني حافظات ياي. اوكي يجي بيها 10 حافظات، بكل حافظة مخلينا سائل، هذا السائل من نخلي بيه البكتيريا راح تنمو بسرعة، يعني مثل المغذي مال البكتيريا، راح تنتعش البكتيريا مالتنا، راح كلش تكيل. من البكتيريا تكبر راح نقدر نشوفها بالمجهر. طبعا انا لحد الان ما فاتحتها، ما ادري اذا تشوفكم زين بالكاميرا. اكو 4 بكل علبة، وهمين يجي وياها 10 عودان قطن، هذني حنستخدمهن حتى ناخذ العينات، واكو هاي نستخدمها للاماكن الصعبة، بس انا ما اعتقد حستخدمها اليوم. فهاي كل العدة كاملة عندنا، وهسه احنا مستعدين انه نبدي الاختبار. هاخذ عينات مختلفة من مكياجي، اخلي كل عينة بعلبة، اكتب عليها الاسم واحفظها. هاي الحاويات راح نخليها بغرفة دافية لمدة 4 أيام، وبعد 4 أيام راح نشيك عليها ونشوف. هسه رجعنا ورا 4 أيام حتى نشوف شنو صار بالحافظات اللي تركناها. أنا عندي هذا المجهر جاهز، رابطته على الكمبيوتر، وراح همينة أخلي لكم على الشاشة وأشوفكم شنو أنا دا أشوف. بس بسرعة قبل ما نبدي أريد أقول لكم إنه فيديو الأسبوع الجاي حيكون أول فيديو من سلسلة أنتم المبدعين، وهسه أشوفكم على الشاشة منو صاحب فكرة الأسبوع القادم. مبروك لك حبيبتي توتي، وشكرا جزيلا على اقتراحك الحلو. انا كلش متحمسه لهذا الفيديو. طبعا انا تركت لك تعليق وسالتك عن اسمك حتى اذكرك بهذا الفيديو، بس ما اعتقد لحقت تشوفين التعليق مالتي وتجاوبين. على العموم مبروك لك حبيبتي، واحنا هم بعدين نسولف اكثر على اليوتيوب. هسه خلينا نرجع للفيديو. طبعا انا هنا الحافظات مغطيتها صار 4 ايام، لانه لازم تكون بمكان اظلم. فهسه حفتحها قدامكم. اوه ماي جاد، مستحيل. هذا العبان نفس كله كان على وجهي. أنا حبدي أخلي المجهر على العلب. يو ماي جاد، أوه ماي جاد. تخيلوا بنات هذا على وجهنا. اوه ماي جاد. هاي من البيوتي بلندر. طبعا هاي البيوتي بلندر او الاسفنجة اللي اخلي بها الفاونديشن، غسلتها قبل ما اخذ العينة بالصابون، بس ما غسلتها كلش زين بحيث ما طلع لونها مثل ما اول ما اشتريتها. بس مع ذلك يعني ما توقعت اشوف كل هاي البكتيريا من عندها. لا تصدقون شنو هذا. بعد لعبان نفس. هذا على علبة الفاونديشن، يعني مستحيل. هذا اني الزمه بايدي واخلي فاونديشن على الاسفنجة واخليه على وجهي، يعني اكيد هاي الاشياء تصير باصابعي وتنتقل لوجهي. لعبان نفس I swear. هاي فرشة الكونتورينج اللي انا توقعت اشوف بها هواي بكتيريا، لان صار شهر ما غسلتها. بالحقيقة ماكو عليها هواية مثل ما تشوفون، يعني اكو عليها طبعا هذا اللعبان نفس بس مو هواية.
هاي فرشة الباودر اللي صار لي يومين ما منظفتها. بالحقيقة كلها نظيفة ما عدا اكو مكان صغير مال بكتيريا مثل ما تشوفون. هاي العينة اخذتها من علبة المكياج مالتي اللي اخليها بالجنطة، فهسه هم حنشوف شنو اكو بيها. لعبة نرز يعني. لا البكتيريا شنو اكو؟ بيضة وصفرة، واكو وحدة لونها يعني مثل الجوز الفاتح، يعني ما شاء الله اشكال الوان. بنات شكرا جزيلا، لانه لو مع اليوتيوب انا مستحيل اسوي هذا الفيديو ومستحيل اعرف شنو اكو بمكياجي. انا اسفة طبعا، ادري لعبت نفسكم بهذا الفيديو، بس يعني بعض الاشياء اللي تلعب النفس لازم نشوفها حتى نعرف شكو ماكو. احنا دائما نسمع المكياج من يصير قديم لازم نذبه. أنا هاي الماسكارا صار لها أكثر من سنة عندي، وتعمدت إنه آخذ عينة من داخلها حتى أعرف إذا تتوسخ أو تصير بكتيريا. طبعا هاي الوحيدة النظيفة، كل شي ماكو. ما أعتقد بالمكياج يخلون مواد حافظة حتى الميك اب ما يخرب. مكياج وميك اب كل شي. الشي اللي تعلمته من هذا الفيديو انه فرش المكياج لازم تتنظف ورا كل مرة نستخدمها، اما العلب والحافظات على الاقل مرة بالاسبوع تتنظف. ولا تنسون الميز هم يعني تمسحوه كل الزين. اوكي حبايب قلبي، هسه وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا جزيلا لكم. انا شخصيا جدا استفاديت من هذه التجربة، واتمنى انه هذا الفيديو فاتكم همين. ومثل كل اسبوع اهتموا بروحكم، دير بالكم على نفسكم، واشوفكم الاسبوع الجاي بخير ان شاء الله. باي حبايب قلبي. بس اقول لكم بنات، تراني رادلي مناظر مال دكاترة، وهاي السترة البيضة اللي يلبسوها حتى يعني تصير حقيقيين، غير ولا. اوكي كافي عاد خريط. يلا اذا عجبكم هذا الفيديو رجاء سووا له لايك، واذا ما عجبكم لا تسووا له لايك، سووا له ديسلايك.